عدي أبي عاوز له مس من تتعرقنا حشنا مس أبي مس إساياس كده مس إساياس معراء بحنسا علينا ولدنا توالدنا إنا أبزأوا نزي أجل كبير حزن كبير نبعات أكل معنا عننا دقنا بخارنا لا تحارد حلفنا إنا زي أخن حلفن كلنا إتنا يقدم نكاد أنتي جزية ملؤ باهي سلاسة زنورة جزية موائل نسيت رسيعه هيك من تعلنا أكبيت حزني نازلني أنا بس أبي يجي سكع هيك تقرأين إلى إثيوبيا كنت تحقق وقت نبر دسي بدنا سلام كنا بردك أنا هنرئي الموتو ما يتولى زي ما ترى عينا دك أنا هنرئي دسي بدنا محمر يملسن كويلنا كم إنا هنقبر ده دحا سلام كن فتحي سلام بعلو تردي وقفه كلنا كل خبرنا عدنا سلز هلو كل خبرنا يا أخي جيب لي سلام كبرات تخاتل تليلو تي في خميس أني حكم تمليسنا مزيناكم علنا يا خلتي نقرب زلنا حبريتها بزعباتي أب تجراي أقات إمزلو ورار ناي شعبية ناي أراوت سراوت إرترا متأتتاو ناي أراوت سراوت إرترا ببزحي بقى لومسي تجرايسي سفر أراوت سراوت إرترا سفر أطوارات ناي شعبية سفر درعات مكاينن تانكتاتن ناي أراوت سراوت إرترا أخوينا نرئي زلنا مسوخة أراوت سراوت إرترا وتهدراو خدان ناي سراوت بهلاويان جنرالات وواحد غيرو أب تجراي بزح نورتات يفتصم له قفالو كالون بزح نجارات يفتصم كم زلا حدا زوج حبريتات هالو نحق إنه ترجعيتنا أبز قصل مدبنا خنا قربينا نابوانا مدبي كاتو زر سناي جرماي زر مرجم زلو أخ شعبية دقة في شعبية تبلاتي أب كل تسحل زبلع مخا كم كل إرتراوي كاب مسارع جدد عسكرنا ناي شعبية مليتو كندي شجرات حليفو كندي بحرن تحرن سجيرو أب معراب عالم بتصيحو أبو أنا أب عدي كم برن زخل سرعات سلازيله أب عدي بتي أب عدنا زلو أراويت زخونة سرعات ناي من بار عدلي تنافيجه بوليتيكاو عقبة خطوبني أنا بعدكم متأذلخو إلو ناي عقبة مسلو تحليلو أب سويسرلاند كم كل إيرتراوي كم كل استسدد إيرتراوي ينبر بسلام وفيرو بسلام يعطو صنيحيو أبز دنبا فتحون بستفال عليه من قدي خرية صنيحنا هنا كابتن قداموت أبز دنبا فتحي بدرجات طبب استساتو فيه ولاون من قسقاسات قبرني يرينابتي من تربايتا ناتبهله نحوسات من تربايتا زنبره اب تግራይ ናውና خدون አደነው ምዘም ሰራዊት ሕድሪ ገለመለ ይسال አነው ናብ አዲስ አበባ ሓደ ግዜ ረኺበን ነረ ኣብ አዲስ አበባ ኣብ ስምረት ከለና ስምረት ምንቅስቃስ ኤርትራውያን ድሕነት ሃገር ከይሞተት ከላ ስምረት ከይመተት ከላ ማለት ሶ ሕጂ እንታይና ንሰምዕ ዘለና ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ ዘርእሰናይ ግርማይ ዘር መርገም تأثيرو زبال حبريتا نرئ لنا تأثيرو زر مرقمسي تأثيرو أب إيرترا تأثيرو يبهالالو وزر سناي زر مرقم ني إيرترا خمز خده حدا زوط حبريتا تاتالو يم أقدمون عامي كمز حجي أب سرحيت فنقل تساتيفو أب زناي شعبيا سرحيت فنقل نابله تاريخ جغانو أويو نبعلو كالوت نتوم نتسرحت زفصمو قتيلون اسيرون بعلو خمس زفصموم سيلو بعلو يعندرلو نت تاريخ يراخصو ابو تساتيفو زر مرقم كزاربونا دليم نابله نزدن بفتحي نتي تግራይ تعوت نابله حزب تግራይ كدحن حزب تግራይ زدقف نبر ايرتراو دن بفتحي كاكا زخونه قالات يورورلو نيرو أب بدحرو دحرتي كم مقبارو ن دياسبورا مستملسون بتعم نورتات ناي نوري قالات الناس تقمي قبل الحبرتسب قبل علي تدب دنب فتحي بزح صيقتات كفصم صنيحي
مش شعبية هنا بستفعل على داسات ناي دنبا ناي شعبية قوسات إنها جبرة شعبية خد من كم شعبية نابلة بزح تيكتات كفتم رينا هنا حججن من شو مخيدو بحالالون إيرترا أب إيرترا خا 15 أب محبراو ميديا بقى زر مرقم تعسيرو ناتبهله مرأي يبلون ز محبراو ميديا سو أبزي إيرتراو دلاي فتحي دنبا فتحي إيرترا تتنقو أب إيرترا زر مرقم كأسر أيكلن إز دراما نمن ندنبا فتحي إيرترا نمهرام أنا دلاي فتحي ميديا ون علني ميديا ون ناي دلاي تفتحيو ناي وصعت ميديا سلازي أنا هي شعبية زرسنا أسيراتو قال ملاي ليه بقى مدب كسرح مو بوغيرو زي ميديا خون ناتي كمو ناي بعل تفتاوي يمانا انفو كالوت ناي إيرتراويان ميديا زر مرقم تأسيري لنا كنسرح مو شعو تعمانتنا زرسنا يالو خلو خوي تأسركن يلو كواتس نحنا خا زرسنا تأسيري لنا مدب كنسرح أبزي نزع عينة دراما شعبية أقرباتو زلا سو زر مرقم كان زي تأسره كتفلت لكم أي تأسرن دراما يو كأسر يا يقبو يو شعبية تأسرن ينبر ناتالو أخون ديو دراما نزر مرقم سي نزدن بفتحي سمو ختصل ملا كفاء كوريلا ندن بفتحي أنصارا خدرف بقى بزر سنة جيرا تحلفو ملأخت سلز نبرئيو نزر مرقم تقبلاتو مالي سلز دك عبيتي أين تهوخ عب إيرترا متشم زر مرقم كأسر هايكاليني قالوا داي أسورنبر تتعسيرو خا صبقي عبي ما يعسرونبر صبقي نخالقوت ممهار مخونه نتم ودلدل زبلو وزحزح زبلو تفاهم مليسهم زلحسن عوم ممهار مخونه جن زيا دراما تطنققو زر مرقماي تعسرن كونه يلوم نميدياتات دلي تفتحي كعنونا سلازدليو صلولو خلخينا سلازدليو كخفونا سلازدليو تأمانتنا بايتا خزبطو سلازدليو كونه يلوم بقى نزدن بفتحي نميديون نتم اكتيفيستاتون نمودق تباهيلو بنقهو بروباغندا استنزحه خاب شعبي زر مرقم زر سناي قرماي اي تعسرن تنقاقه قبرو سلازي تعسره ازيا تعاسيري لنا مدب اندحر دا سريحنا احلفنا يا خوينا اندحر دا بفلا ميديا اندحر حلفنا يلينا ندمسسو تتنققنا زد ناي شعبيا بفلاي كاتوما ميديا نطف اكالات نازم ميديانا نمهرام بدنب فتحي بدلي تفتحي إيرتراويان تأمان بهزبنا تأمانت كيركب ميدياتاتنا كونه تباهيلو بشعبية السراح زولو الدراماي زر مرقم كان زي تعسره يرقاق بسألكم أنا أي تعسرن تنقاقي أنا يبلا لكم تتنقاقو أب تيك توك زلوهم أب يوتيوبات زلوهم دلي تفتحي تتنقاقو زر سناي تعسيري لكم ناي بحق مدب بقى سبر زينا لكم كي تقربوا أي تعسرن كم زي تعسر أنا يرجع بتقولكم الله إذا دراماي شعبي أنت جيرو تعسر ناتا لأخ ناتا مجابريا أي تعسرونه تعسيراتو جنز بلته نخالقوت ممهار مخوننا نتم نهزبنا زدنا قرو واطوتن بلعت خلت تصبحن ممهار مخونه مرزر سناي كم زي تعسره رجس أنياتاتنا أي تعسرن ميت خميت ولا أيخون جن أي تعسرن ميت خميتي كسب أكلا زي اللخا وكسب أكلا بتقداي زي اللخا ميت خميت اختبل أي تخلني خاجن بقى 100% يترفع إمبر أي تعسرن شعبي أخواني لا خنزبالكو لازم ميدياتاتنا يدم بفتح إيرترا نمر خاص بايتها نمزبات بهزب زلوه تقبلنة تأمانة مهساس زي ميدياتات دم بفتح إيرترا تباهيلو كقلت بعال أنا بقى نقول تسئلنا سبر زينا زر سناي قرماي زر مرقم تعاسيرو أب إيرترا إلنا خنا قربمو هاي مبا تعاسيرو بارهم قعنقو عسي كبل هزبي شعوب على زر مرقم مسيخا الله خلو خوي تعاسرون أي تعاسركن زم ميدياتات نايدم بفتحي زبهالا
رأيو እስር ቤት ተመነና ላይ አብ ኤርትራው ራይዎ ዝገብርዎ ዘሎ ገለ ምን እንዳተባህለ ድራማ በቃ ንሙዳቅ ዝደንበ ፍትሒ ሚዲያታቱን ተባሂሉ ጥንቃቀ ንግበር ዚያ ይኽብል ዝደሊ እዚ ክእሰር የብሉን ኢልና ይኮንና ንጣበቀሉ ዘለና ክእሰር አልዎ አበይ ሙተአሲሩ ክፈልጣ ይግባ ካብ ኤርትራ ዝልዝል እናበለ ናብ ቀተልቲ ደኸይዱ አባ ቀፍት ተዘብልዎ ዝበለጸ አበይ መገብሮ ግን አይተአሰረን ዚያ ኮነ ኢሎም ንሚዲያታትና ንመውዳቅ ንሚዲያታትና ንምህራም ባዕሎም ሻዕብያን መዳኸርቶምን ልኡኻቶምን ናይ ሕሰት ሓበሬቶኦም 03 ባይዘው በቃ ረሲዓ ጸኒሕ 03 ከም ዘይተአሰረ ነረጋግጸልኩም አለና ስለዚ አይድልየና ናብ ካልእ ጉዳይና እንደንእቶ ክንሰርሕ ዝግባአና ብዙሕ ነገራት ኣለኮ ንዑ እንደንስራሕ ታያለና ኣብ ዘርኢ መርገም ኣነ ከመን 10 ደቂቃን ልዕሊኡን ወሲድለይ ብዛዕባ ዘርኢ መርገም ካልእ ክሰርሕ ዝግባአኒ ካልእ ሓበሬታ ክሕልፍ ዝግባአኒ ኣብ ከምዚ ኸውዑልና ስለዝደለዩ እዮም ደቂ ዓበይቲ ብፍላይ ዋላ ነቲ ምትእትታው ናይ ኣራዊት ሰራዊት ኤርትራ ናብ ትግራይ ዳኣቲ ለሓቀይ ሕጂ ናብ ትግራይ ኣቲ እናበልና ንሰርሕ ኣለና ኢና ሽዑ ኣነ ከዓ ንጎት ስኢለ ዘርኢ መርገም ተኣሲሩ ኢለ ከዓ ክሰርሕ ኣየ ኣለኹ ክብል እዩ እዚኦም እዮም ናብ ናይ ሕውሰት ሚድያ ዝበሃሉ ሲረኣይዎም ናብ ትግራይ ኣቲ ሰራዊት ኤርትራ እናበሉ ኣራዊት እናበልዎ ንሰራዊትና ነዝንበሳዶ ነዝንህብዶ ኣራዊት እናበልዎ ዝሰርሑ እዚኦም እዮም ዘርኢ ሰናይ ግርማይ ዘይተኣስረ ከማ ንህለኩም ተኣሲሩ ኢሎም ኣቕሪቦሞ ኣሎ ኣይተኣስረን እኮ ኢሎም ድራማ ንምስራሕ ዘቕረብዎ እዩ እዚያ ይኽብለኩም ዝደሊ ደቂ ዓበይቲ ክሳብ መወዳእታ መደበይ ምሳይ ስለ ዝፀናሕኹም የቐኒየለይ ካብ ከምዛ ዓይነት ናይ ሕሶት ሓበሬታ ናይ ሻዕብያ 03 ዝበሃል ግን ጥንቁቃት ክንከውን ኣለና ክብል ይደሊ ቴንክ ዩ